بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم حناخد أنواع الابتداء بتلاوة القرآن الكريم. أخذنا أنواع الوقف وقلنا إنه أنواع الوقف 3 أنواع: اختياري واختباري واضطراري. أنواع الابتداء بتلاوة القرآن الكريم نوعين: اختياري واختباري. ناخذ الاختياري. ما هو الاختياري؟ ابتداء حقيقي وقع في أول التلاوة سواء في الصلاة أو غيرها. يعني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بدأت أصلي أو بدأت أقرأ تلاوة في القرآن الكريم، هذه هي الابتداء الحقيقي. وعندي ابتداء إضافي. شو هو؟ تقدمه تلاوة ووقف في المجلس نفسه. يعني قرأت وقفت، بعدين رجعت مرة تانية قرأت ووقفت، وهكذا في نفس المجلس، يعني ما قمت من مجلس التلاوة. طيب، نبدأ بالابتداء الحقيقي. بنلاحظ إنه ينقسم إلى قسمين: جائز تام وغير جائز. شو يعني؟ الجائز التام يجب أن يكون بآية مستقلة بالمعنى عما سبقها، زي ما أخذنا في البدء بالوقف التام، هو الوقف على كلمة قرآنية بنية استئناف القراءة، وليس في تعلق بينها وبين ما قبلها وما بعدها بلفظي ولا معنوي، لا يكون بينها تعلق لفظي ولا معنوي. هنا نفس الشيء، يجب أن يكون بآية مستقلة بالمعنى عما سبقها. طيب، شو هو الغير جائز؟ البدء من وسط موضوع يجعل السامع لا يفهم أول الكلام. يعني أجي أقرأ، أنا مثلا بقرأ بقصة موسى عليه الصلاة والسلام، بدل ما أبدأها من بداية القصة بأجي من وسطها وبقرأ. طبعا السامع ما بيعرف أنا بحكي على مين أو بقرأ والمعنى على مين، وبالتالي هنا غير جائز. الابتداء الإضافي عندنا نوعين: جائز وغير جائز. الجائز تام كاف حسن، والغير جائز قبيح. بالضبط زي ما أخذنا في الوقف. تمام؟ إذن كبداية أبدأ التلاوة من أصلها، من البداية: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وأبدأ أقرأ. يفضل إني أقرأ من بداية السورة، أو أبدأ أقرأ من بداية القصة أو المعنى، من بداية المعنى، عشان اللي بيسمعني يكون عنده واضح أنا بأتكلم على إيش أو بأقرأ على إيش، يكون عنده المعنى واضح. أما الابتداء الإضافي هو اللي إحنا بصدده، وحنقسمه إلى عدة أقسام: تام كاف حسن، هذا هو الجائز، والغير جائز القبيح. إذن الأفضل والأكمل لتلاوة القرآن الكريم إني أبدأ بداية قصة أو بداية السورة أو بداية الموضوع، من بدايته، ما أبدأش من وسطه، بحيث إنه يصعب على السامع فهم على إيش أنا بقرأ. أنا أساسا القارئة فاهمة أنا قاعدة أقرأ على شو وإيش القصة اللي أنا ماشي فيها أو الموضوع، لكن السامع لا. فيفضل إن نراعي سمع السامع بحيث إنه يفهم الموضوع من أوله لآخره.
إذن اللي احنا هنفصل فيه هو الابتداء الإضافي. ناخد أول نوع منه البدء التام. ذكرته زي الوقف التام، بس هناك وقف، هنا بدء. هو البدء بكلمة قرآنية ليس بينها وبين ما قبلها تعلق لفظي ولا معنوي، نحو البدء بأول السور، ونحو أفلا تذكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه في سورة هود. أفلا تذكرون خلصنا، انهينا موضوع كامل وبدأنا بقصة نوح. فإذا أنا بدأت بمعنى وقصة منفصلة تماما عن السابقة، وليس هناك تعلق لفظي يعني معناته إعرابي. تنبيه: في أول كل سورة من سور القرآن الكريم بدء حقيقي جائز تام. بدء حقيقي جائز تام اللي احنا حكينا عنه في البداية. كل أول سورة يعتبر بدء حقيقي وليس إضافي جائز تام. أنا الحين بقسم البدء الإضافي، أول تقسيماته اللي هو الجائز، وأول تقسيمات الجائز اللي هو البدء التام. خلاص واضح؟ إذن في أول كل سورة من سور القرآن الكريم بدء حقيقي جائز تام، وبنفس الوقت بدء تام اللي هو جزء أو تقسيم من الابتداء الإضافي. واضح؟ طيب ننتبه. البدء الكافي. البدء الكافي هو البدء بكلمة قرآنية بينها وبين ما قبلها تعلق معنوي لا لفظي. تمام، زي الكافي في الوقف. نفس الوقف كنا نقول هو الوقف بكلمة قرآنية على كلمة قرآنية بينها وبين ما قبلها تعلق معنوي لا لفظي. غيرنا من الوقف إلى الابتداء بكلمة نفسه. مثال: قال تعالى: إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا. إذن الكلام الأول كلام النبي الرسول انتهى، فقال الملأ، إذن الرد على هذا الرسول. هذا كله في سورة هود. طيب هناك تعلق لفظي لأني أنا لساتي، تعلق معنوي لأني أنا لسه بقصة نفس الرسول، لكن لا يوجد تعلق لفظي أي نحوي أو إعرابي بين الآيتين. هذا بنسميه بدء كافي. إذن يجوز أن أقول فقال الملأ الذين كفروا. يصح في البدء الإضافي ولا يصح في البدء الحقيقي. احنا حكينا انه في عندي بدء حقيقي وبدء إضافي. الكافي لا يصح إلا في الإضافي، أما الحقيقي احنا قلنا ينقسم إلى قسمين: تام جائز وغير جائز. طيب البدء الحسن، القسم الثالث من الابتداء، هو البدء بكلمة قرآنية بينها وبين ما قبلها تعلق لفظي ومعنوي، ولا يصح ذلك إلا على رؤوس الآي إذا ابتدأ بها ابتداء إضافيا، نحو وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. طبعا وبالليل هنا في واو عطف، وهي الأصل لتمرون عليهم مصبحين وبالليل، ولكن صار حسن لأنه بدأ بداية آية، رأس آية.
قال تعالى في سورة البقرة: لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. هنا صار جائز وحسن لأنه بداية آية، ولكن التعلق موجود اللفظي والمعنوي. لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة، تتفكرون في الدنيا والآخرة، إذن المعنى موصول، وأيضا التعلق اللفظي الإعرابي موصول. إذن يجوز ويمكن أن نقول إنه حسن لأنها بداية آية. ويجوز أيضا أن نقول: وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. ويجوز: لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة، نوصل، يجوز الوصل، ويجوز إن نبدأ بالآية، كما هي موجودة في القرآن، وهذا سنة عن الرسول صلى الله عليه وسلم. ضل عنا البدء القبيح اللي هو البدء بكلمة قرآنية بينها وبين ما قبلها تعلق لفظي ومعنوي في غير رؤوس الآية. المهم تكونش رأس آية. إذا كانت رأس آية لا حول ولا قوة إلا بالله، من السنة إن نبدأ فيها، لكن إذا ما كانت رأس آية فلا يجوز أبدا إن نبدأ فيها. مثال في سورة البقرة: مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله. شوف، لما أضاءت، هنا الابتداء قبيح. لما أبدأ من عند فلما أضاءت، شو هي اللي أضاءت؟ الشمس ولا القمر ولا النار؟ طبعا اللي بيسمع ما بيعرف، عشان هيك لازم أوصل. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله، لابد من الوصل. طيب: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. بدأ قبيح. شو ما بعوضة؟ شو هو الماء بعوضة؟ لا، نجيبها مع اللي قبلها: أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. هذا هو الأفضل والأصح، والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.